الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 8 من مايو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات سومي وخاركيف على طول الحدود الروسية الأوكرانية. فيما كانت الوحدات الأوكرانية تضغط في القطاع الغربي في زابوروجي، كان الروس يشنون هجمات ويتقدمون في القطاع الشرقي من تلك المقاطعة. ما الذي حصل أيضا بباقي الجبهات؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء تأكد من مشاهدة كل ما تقدمه القناة من مسائل مختلفة. نبدأ من جبهة سومي، حيث كان الجيش الروسي قد تقدم داخل رياسني وسيطر على نصفها تقريبا. التقدم الروسي كان هذه المرة من الناحية الشمالية على طول المنطقة. هنا تقدمت قوات الجيش الروسي لتفرض سيطرتها على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق الكيلومتر والنصف وبامتداد الكيلومترين. الجيش الروسي حاليا يتعامل مع القوات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة من رياسني المتبقية في هذا الاتجاه، وطبعا إمدادهم يأتي على طول هذا الطريق. القوات الروسية تحاول أيضا الضغط قدر الإمكان من طرف النهر من هذا الاتجاه، ولكن ما زال هناك مجموعات أوكرانية تحاول استهداف أي تحركات روسية انطلاقا مواقعها هنا، مع عمل مستمر للطائرات بدون طيار. يعني اليوم نحن في حرب حديثة. الطائرات بدون طيار تعمل على القتال على منع الطرف الآخر من التقدم، وليس شرطا أن يكون هناك تواجد في هذه المنطقة، بمعنى آخر لكم هائل من الجنود للتصدي لهذا التقدم، بل من الخلف تعمل القوات الطائرات بدون طيار الأوكرانية على الضغط قدر الإمكان باتجاه خط الجبهة الموجودة هنا. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف، هنا كان الجيش الروسي قد تقدم في اتجاهين. الأول في محيط منطقة فيرخنيا بيساريفكا، سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة الممتدة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذه الطرقات وسط الغابة تقدم بها الجيش الروسي بعمق أكثر من كيلومتر ونصف بامتداد نحو الكيلومترين والنصف. وعلى طول المنطقة هنا تستمر العمليات وصولا حتى النهر على طول الطريق الرئيسي. كما تلاحظون في هذا الاتجاه يوجد نهر عند هذا الخط الأزرق، وفي نفس الوقت تعمل القوات الروسية على التقدم عبر الغابة على طول المنطقة هنا، وهذا هو الطريق الرئيسي. أيضا تحاول التقدم باتجاه هذه البلدة الموجودة على كامل هذا النطاق. يعني تحرك روسي يستهدف الحصول على مكاسب إضافية. هذه التطورات كلها ظهرت نتيجة يمكن القول نوعا ما جمود العمليات العسكرية لقدر من الوقت. إضافة إلى ذلك، خلال كل هذا تستمر المناوشات بين الروس والأوكران على طول خط الجبهة الموجودة في اتجاه أوخريميفكا في هذه المنطقة وباتجاه شايكيفكا، خاصة بعد أن شرحت لكم عن التقدم الروسي في هذه المنطقة نحوها. والمحاولات لا تزال مستمرة للاقتحام أكثر فأكثر والسيطرة على منطقة الغابات الموجودة هنا وصولا إلى النهر، وفي نفس الوقت العمل باتجاه هاتين البلدتين. أيضا في اتجاه آخر كانت القوات الروسية قد تقدمت على طول الحدود الروسية الأوكرانية. هنا كما تشاهدون سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 3 كيلومترات وبعرض الكيلومترين والنصف. مساحة غابات واسعة ليست منطقة سكنية. الجيش الروسي يحاول التحرك باتجاه إزبيتسكي على طول المنطقة هنا. نتحدث هنا عن كيلومترات كبيرة. يعمل الجيش الروسي على تغطيتها على التأكد من خلوها من القوات الأوكرانية ومحاولة استكمال السيطرة عليها لتأمين الحدود. يوجد هنا هذه البقعة حتى اللحظة لم يربط الجيش الروسي سيطرته، مناطق سيطرته ببعضها البعض. إضافة إلى ذلك هنا يوجد بلدة للقوات الأوكرانية تسيطر عليها،
وبالتالي تحاول منع القيام بهذا الأمر. يتحرك الجيش الروسي على طول المنطقة هنا باتجاه إزبيتسكي كما قلت لكم من الشمال ومن الشرق. وطبعا هذه المنطقة إن أمكن القول هي قريبة من حيث يعني الجيش الروسي يتحرك في هذا الاتجاه، ولكن يوجد بينهما نهر، ولكن على طرفي النهر يعمل الجيش الروسي على تأمين هذه المناطق قدر الإمكان. نعم، معركة واسعة في جبهة خاركيف بدأت منذ مدة طويلة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، هنا كان الجيش الروسي قد تمكن من التقدم في القطاع الشرقي لجبهة زابوروجي. هنا نحو الوسط أكثر كان الجيش الروسي قد تقدم شمال لوهيفسكي مسيطرا على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق الكيلومترين وبعرض كيلومتر وربع. تتحرك القوات الروسية بهذا الاتجاه في محاولة لتشكيل ضغط إضافي على القوات الأوكرانية الموجودة في اتجاه شريفني، حيث لا تزال القوات الروسية تعمل على التقدم قدر الإمكان. يجب مراقبة كيف ينوي الجيش الروسي التحرك. هل يريدون التحرك بطريقة يمكن قول عن نطاق أوسع لحماية المنطقة هنا من الهجمات الأوكرانية كما حصل بالأمس وكما حصل صباح اليوم حين قلت لكم ضغط الجيش الأوكراني واستعاد جزءا من هذه البلدة بدت بيلوريا؟ هل يحاول تشكيل طوق في هذه المنطقة أم سيحاول أيضا في نفس الوقت القيام بعمليات باتجاه شريفني والضغط عليها من عدة اتجاهات؟ فكما تلاحظون يعني هنا يسعى الجيش الروسي إلى السيطرة على هذه المنطقة الموجودة جنوب خط الدفاع على طول هذه الاتجاهات. يعني تعمل القوات الروسية بحركة. في المقلب الآخر في القطاع الغربي من زابوروجي كان الأوكران قد نجحوا بإبعاد الجيش الروسي أكثر فأكثر عن مدينة زابوروجي، حتى بات الجيش الروسي يبعد أكثر من 17 كيلومترا وربع. التقدم الأوكراني في هذه المنطقة كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. كما تشاهدون التقدم كان بعمق الكيلومتر وبامتداد نحو 3.34 كيلومترا. العمليات واسعة للغاية والعمليات مكثفة، والجيش الأوكراني يضغط بقوة. الروس يمكن القول ينجحون حتى اللحظة باستيعاب الهجمات الأوكرانية في ستيبنوهيرسك، ولكن في بريمورسكي الضغط الأوكراني كبير وأيضا على طول الطريق الرئيسي. وهنا لا يتوقف هذا الضغط بل يعني يمتد ليطال الجبهة في اتجاه ليكانيفسكي وبافليفكا وكامل هذه الجبهة. ولكن هنا الروس أيضا نجحوا في تثبيت خط الاشتباك مع القوات الأوكرانية الموجودة في المنطقة هنا. الآن ننتقل باتجاه كوستيانتينيفكا. في المنطقة هنا القتال المستمر، محاولة السيطرة الروسية يعني تحاول أن تكون أكثر في المدينة في القسم الغربي، تحاول السيطرة على هذه المنطقة حيث ينتشر الأوكران. في نفس الوقت في القسم الشرقي هناك معركة كبيرة تدور مع القوات الأوكرانية للسيطرة على نوفو ديمتريفكا. في وقت سابق كان الجيش الروسي قد دخلها وسيطر على هذا القسم، ولا تزال محاولات التقدم مستمرة في محاولة للضغط أكثر على المدينة على طول هذه المنطقة في الأطراف كما تلاحظون وفي الوسط في هذه الاتجاهات. يبقى السؤال إلى أين ستؤول الأمور؟ أقول لكم التغطية مستمرة والمتابعة مستمرة، وأتمنى أن تواصلوا مشاهدة هذه الفيديوهات وغيرها من الفيديوهات التي أقدمها لكم لمعرفة المزيد والمزيد. وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.